السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة مهمة جدا لكل المهتم بموضوع الأراضي والإسكان. النهاردة جايين نتكلم عن خطوة قوية اتعملت من وزارة الإسكان، خطوة ناس كتير شايفين إنها صح فعلا. ليه؟ لأن بدل ما تكون الفرصة في شقة واحدة، النهاردة اللي عاوز يبني بيت العمر يقدر يلاقي أرض مناسبة، واللي بيفكر يعمل مشروع صغير ويبني عمارة يقدر برضه يبدأ. لكن السؤال الكبير، هل فعلا كل الناس هتقدر تحصل على قطعة الأرض؟ وإيه هي المدن الأفضل للتقديم سواء للسكن أو الاستثمار؟ والأهم، أقدم دلوقتي ولا استنى شوية؟ كل دي أسئلة هنجاوب عليها النهاردة، ومعاهم 3 نصايح أساسية لازم تسمعهم للنهاية علشان تعرف الخبايا والتركات تحصل في الطرح ده. هل أقدم دلوقتي ولا استنى؟ كتير متعودين إن أي طرح جديد يخلي الناس تجري بسرعة تقدم أول يوم، لكن الحقيقة مختلفة هنا. الطرح الحالي مفتوح لمدة شهرين كاملين، من منتصف سبتمبر لحد منتصف نوفمبر، وده معناه إن مفيش أي ميزة للتقديم بدري، العكس هو الصح. اعمل حسابك على الموقع، طلع الاستمارة، لكن ما تدفعش الفلوس غير في آخر أيام الطرح. ليه؟ لأنك بتحتفظ بسيولتك معاك لحد آخر وقت، ولو لقيت فرصة تانية أو مصلحة محتاج فيها الفلوس هتكون جاهزة. غير كده التجار نفسهم بيستنوا آخر كام يوم علشان يدخلوا، يعني مفيش فايدة تستعجل وتربط فلوسك من أول يوم. طب، سكن ولا استثمار؟ لازم هنا تفرق بين هدفك. لو سكن، أي قطعة أرض هتاخدها تعتبر مكسب، هتبني بيت العمر ليك ولأولادك، مش هتخسر أبدا. طب لو استثمار، هنا الموضوع محتاج دراسة أعمق، لازم تنزل بنفسك وتشوف السوق في كل مدينة. مثلا لو بتفكر في بدر أو العاشر من رمضان أو السادات أو حدائق أكتوبر، ما تكتفيش بمجرد التقديم، اسأل على أرض الواقع. خش في الجروبات على الفيس، على الواتس الخاصة بكل مدينة، واعرف أسعار الأراضي هناك كام. القاعدة الذهبية هنا، استثمار ناجح تساوي دراسة سوق صح. ازاي تزود فرصتك؟ اللي بيتابع السوق يعرف ان التجار بيستخدموا اساليب بتخلي فرصتهم اكبر. ازاي؟ بيقدموا باسماء كتير، اهل، قرايب، اصحاب، يعني بدل ما يكون ليك ورقة واحدة في الصندوق، للتاجر ممكن يبقى ليه 20 او 30 ورقة. طب ايه الحل؟ ما تقدمش لوحدك، قدم مع اخواتك، قرايبك او ناس قريبين منك، كده بتزود احتمالات الفوز. كمان لازم تفهم موضوع نسب الاستكمال. في مدن الطلب عليها عالي جدا، لو كتبت استكمال 25% أو 50% ممكن ما تدخلش القرعة أصلا. الصح إنك في المدن اللي عليها طلب كبير تختار استكمال 100% وتدخل بقوة زي التجار. لكن خد بالك، ما تعملش كده في أي مدينة وخلاص، لازم تختار مدينة فعلا عليها طلب وسوقها نشط، علشان لو احتجت تبيع تلاقي مشتري بسهولة. لو بتفكر تسكن، ما تترددش كتير، أي مدينة هتاخد فيها قطعة أرض هتكون خطوة كويسة ليك ولأسرتك. لو بتفكر تستثمر، خطط بذكاء، اسأل عن أرض الواقع وما تعتمدش بس على الورق والإعلانات. وزود فرصك بإنك تقدم بأكثر من اسم مضمون علشان تنافس التجار اللي بيدخلوا بأعداد كبيرة. الخلاصة إن وزارة الإسكان المرة دي طرحت فرصة مختلفة فعلا، كل واحد يقدر يختار الطريق اللي يناسبه، سواء سكن أو استثمار. لكن النجاح في الطرح ده محتاج ذكاء وصبر، ومحتاج كمان إنك تفكر خارج الصندوق. متستعجلش، عندك وقت كافي تدرس السوق وتفرز صح. وفي النهاية ما تنساش تدعم الفيديو بلايك علشان يوصل لعدد كبير، واشترك وفعل الجرس علشان توصلك كل التفاصيل الجديدة. وانتظر المفاجآت اللي جاية في الفيديوهات اللي جاية. ولو عند حضرتك أي سؤال تقدر تسيبهولي في الكومنتات، وإن شاء الله هرد على حضرتك فيه، أو هرد في الفيديوهات اللي جاية.